بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفنا في المرة السابقة على example 7.2 على أساس بمشيئة الله إن احنا نبتدي فيه النهاردة. فالمثال بيقول determine key factors for each of the columns of the frame shown in figure 7.6. ادي figure 7.6. Here W sections have been tentatively selected for each of the members of the frame and their I over L values determined and shown in the figure. اللي حصل ان هو قدام حضراتكم جاب عمل الكاميرات الجردرز وكتب المقاسات بتاعتها W18 في 50 و24 في 27 وهكذا، بس جاب بين قوسين حسب الانرشيا بتاعة الاي اكس وقسمها على اللينث لكل واحد فيهم حتى للعمدان. يبقى المعامل بتاع هنا يعتبر انش تو ذا 4 على الفوت، حطهم بين قوسين على اساس ان انت بدل ما تخش الجدول وتجيب الانرشيا لكل قطع وترجع تقسمه تاني هو اديهولك ايه جاهز. دلوقتي قال لك في نقطة مهمة قوي، قال لي انا دلوقتي بالنسبة تو فلورز عملت بريسنج، يبقى تو بريزد ليفلز، يعني جه هنا عمل بريسنج هنا وبريسنج هنا، فمنع الحركة في النقاط سي وبي وجي واف وجي واي طبعا بالتبعية، واصبح الجزء ده اللي هو الامبريزد هو الجزء الفوقاني. طب عايزين نشيك على الكلام ده. عشان نشيك على الكلام ده عايزين نحسب عدد الحركات الترانسليشن والروتيشن، ونشوف الترانسليشن اللي يهمنا الترانسليشن على اساس ان هو لما بيحصل حركه سوي هي نتيجه ترانسليشن، وبالتالي لازم تخش في الجدول لما يكون حصل حركه من جوينت بالنسبه الى جوينت اخرى. فزي ما شايفين حضراتكم عندنا كام جوينت؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كل جوينت طالما انت عندك هنا فريم ممبر بتعتبر ان كل جوينت لها حركتين وروتيشن، حركه افقيه حركه راسيه وروتيشن. لما بتيجي تحسب التوتال بتشوف عندك كام سبورت، فهنلاقي قدام حضراتكم عندنا 2 سبورت فيكسد و2 سبورت هنجد. السبورت الفيكسد بيمنع 3 حركات لانه ريستريند في الاكس والواي والروتيشن، يبقى طار مننا 2 في 3 ب6. واما الهنج فبيمنع الحركة الأفقية والرأسية ويسمح بالروتيشن، يبقى طار مننا 2 في 2 ب4. الممبرز نفسها كل واحد بياخد حركة، فعندنا كام جردر؟ 1 2 3 4 5، يبقى 5 جرجر، 5 جردر طيروا 5 حركات و6 أعمدة طيروا 6 حركات. تعالى بقى نشوف الروتيشنز والترانسليشن في النهاية أخبارهم إيه. عندي 30 ناقص 6 ناقص 4 ناقص 5 ناقص 6 اديني 9. تعالى نمشي واحدة واحدة إن شاء الله ونشوف مع بعض إيه اللي بيحصل. اتفقنا هنا 3 حركات عند الجوينت إي، 2 ترانسليشن 1 روتيشن طار بده. تعالى نشوف الإيه. عندي هنا 1 روتيشن في الإيه، تمام، لأن 2 راحوا مع الهنج. تعالى على النقطة دي البي، في 2 ترانسليشن 1 روتيشن، واحد منهم طار مع الممبر واحد طار مع الممبر، يبقى عندي هنا روتيشن في البي. تعال نشوف ده. الاف عندي 3، واحد راح مع الممبر الافقي، واحد مع الرأسي، يتبقى لي روتيشن ما اقدرش استعمل ده لان ده اشتغل مع البي. ده اوريدي ايه الجوينت دي فيها 3 طارت مع الايه مع الفيكسيشن. نطلع على السي، 3 حركات، واحد راح من هنا واحد راح من هنا، اتبقى لك روتيشن عند السي. وكذلك الامر عند الجي، واحد راح مع ده واحد راح مع ده. اما الجي فعندك واحد روتيشن على اساس ان 3 2 سبورت راح منهم ادي الجي. تعالى بقى نروح هنا، عندي 3 2 ترانسليشن 1 روتيشن، واحد راح مع ده واحد راح مع ده، اتبقى لي هنا روتيشن في الدي. تعالى بقى نشوف ده، في 3 حركات، واحد هنا واحد هنا واحد روتيشن، ده خلاص اوريدي اشتغل مع الدي. يبقى عندي هنا حركة افقية وبالتالي هيحصل سوي عند اتش وروتيشن. تعالى بقى نشوف، يبقى عندي هنا سوي، وبالتالي لما الممبر ده هيتحرك دي اتش السوي هنا هيحصل سوي هنا، وبالتالي للعمود سي دي والعمود جي اتش بالتبعية هيبقى unbraced frame. تعالى نعد
ادي الاي البي السي 3 4 5 6 7 8 اهم، زائد الواحد روتيشن عند الاتش، يبقى اصبح القصه دي كلها في unbraced فريم ل2 عمود، والباقي كله مفيهوش حركه. هنا مفيش حركه، هنا مفيش حركه، هنا مفيش حركه، هنا مفيش حركه، وبالتالي هتعتبر دول بريست ودول بريست. نبدا باذن الله. العمود الاولاني دي سي، عمود ملوش عمود فوقه وعمود واحد وعنده كاميرا واحده. السميشن بتاع العمدان 2047 على السميشن بتاع الكاميرا 2667 يديني 0.7675. النقطة بتاعت العمود السفلية عندنا هنا عمودين وكاميرا، مجموع 2047 زائد 23.2 على 70 يساوي 0.6238. لو دخلنا في الجدول في الصفحة اللي بعدها عندك 0.7675 و 0.6238، ده الانبريزد فريم. جبنا النقطة دي تقريبا جت هنا، ادي واحد وادي واحد ونص، 1 2 3 4 5 كل واحد ب1/10، يعني تقريبا 1.2 فوق ل 1.2 شوية. الفرنش ايكويشن بتقول ايه؟ تقول لك الجذري تربيع 6 جي اي جي بي زائد 4 جي اي جي بي زائد جي بي زائد 7.5 على جي اي زائد جي بي في 7.5. ده في حالة الايه؟ الانبريست. فبتدخل العنصر ده 0.7675 والتاني 0.638 مكان كل جي اي وجي بي. المرة الأولانية بتضرب، المرة التانية بتجمع، والمقام 0.7675 زائد 0.6238 يديك 1.247. فرق بسيط، يعني ايه؟ نقدر نعتبر الايرور هنا بسيط. تعال نشوف بقى العمود التاني. العمود التاني اللي هو البي سي، هناخد السي من الحسبة اللي فاتت 0.638 والبي عمودين وكاميرا، يبقى 23.8 على الكاميرا او الجردر اللي هو 70. انا عايز اقول هنا انه الويب فريم، لان لو بصيت له من هنا هتلاقي هنا انت بتبصص على الويب، يعني ده الويب والفلانج يمين وشمال والجردر ماشي كده. فالويب بتاع الجردر والويب بتاع الفريم الاثنين بيتقاطعوا في البلين بتاع الفريم. ولو حضرتك خدت سيكشن هنا للجردر هتلاقيه عامل كده، تقدر تشيك هتلاقي القيم انا حاططها اللي هي الاي اكس 2100 والنسبه دي 510. لو قسمت ال 2100 على ال 30 هديك ال 70 اللي هي الارقام اللي هو حاططها مستر ماكورمي. حسبنا الجي سي والجي بي، بس ده ايه؟ بريست فريم زي ما اتفقنا. الجون دي مش هتحرك والجون دي ما مش هتحرك، وبالتالي هضطر استعمل الجدول اللي هو الصفحه دي هنجيبها هنا. ادي السي بي، ادي جي سي اللي هي 0.6238 والجي بي 0.6628. تقريبا هيديلك بين السبعة 0.7 وال 0.5. زي ما حضراتكم عارفين انه البريست فريم يبدا من النص وينتهي بالواحد. هديك هنا approximately 0.72. طب ايه الفرنش ايكويشن في الحاله اللي هي السايد سوي انهبيتد او البريست؟ هي 3 جي اي جي بي زائد 1.4 جي اي زائد جي بي زائد 64% على 3 جي اي جي بي زائد 2 جي اي زائد جي بي زائد 1.8. بندخل الرقم ده هنا جي اي وده جي بي، وفوق زي تحت هنا 3 قبلها 3 مضروبين في بعض زائد 1.4 جي اي زائد جي بي على الاثنين هيدي لك 0.7228 واحنا مطلعين 0.72 يعني متقارب. يبقى ده بالنسبه للبريزد فريم. نخش على العمود اللي ورا. هنا مفيش حركه وهنا في روتيشن، مفيش حركه، وبالتالي relative to each other مفيش sway، وبالتالي العمود ده بريزد فريم. بس هنا الجي اي بتاعه ب10 عشان ده هنجد سبورت. يبقى عندنا العمود
حاسبينه قبل كده، اللي هو 23 زائد 23.3 على 70، اللي هو 0.6628 و10. فبتخش في الجدول بالنسبة للبريز فريم. ادي ال 0.6628 والتانية 10، واحدة ما زلنا في البريز فريم. يبقى الخط ده يمثل العمود بي ايه، تقاطع هنا هديك 0.83. الفرنش ايكويشن في حالة البريست دخلنا 0.6628 والعشرة هيدينا كي 0.8343. بعد كده هنكمل ان شاء الله مع العمود اتش جي ونستكمل في المرة المقبلة. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله